الحمام في الارض. الحمام ولا صداقه. Exactement. مديت rendez-vous لحنان هنا. Ah bon, نتقداو معاها. اللي غادي نديرو معاها الخبز. مطلع. حبيبتي، ça va? لاباس، كي راكي؟ الحمد لله. غايا، كي راكي اختي؟ Ça va غايا، كي راكم؟ لاباس. على سلامتك، ça va؟ مرحبا بكم. لقيتينا facilement. Bien sûr, la place هذه connue. معروفه. Ouais, justement. Alors خيرة. Point de repère. خيرة اختي العزيزه. نتشرفوا. وحنان. نتشرف. الله يخليك، ميرسي، مرحبا بك. الجمهور، كنت بدات ندير معها les stories في انستغرام، الجمهور يعرفها باسم خيرة زاد، اسم الشهرة. شهرتك، bien sûr, bien sûr. Alors ma belle, Ouais. je suis ravie ان شاء الله. الله يخليك، ميرسي، على مرحبا بالك بك. وين انت مشتهيه ندير خبز مغنيه. مرحبا. ما تامنيش. مرحبا. عقلك. مرحبا. Vraiment قلت لها كي نمشي للمغنيه انا الخبز خدمه، ما نبغيش تشري برا، تاع تما كاينه تاع الشعير وتاع الاخر رائع. Spécial تاع مغنيه spécial يعني معروف على مستوى الغرب. معروف. بكل صراحه. معروف معروف. Donc شنو حنديرو؟ حنتقداو. D'accord, نشوفو كاع واش خصنا. ان شاء الله يا نحوسو ربي. شويه تاني. ان شاء الله. ونروحو OK, مرحبا بك. على بركه الله. هيا. سلام. J'avais pas l'habitude باش ندير ال marché وحدي، كنت من داري نديرو مع الزوج تاعي، des fois مع ولادي aussi، mais اكتشفت حاجه في شهرزاد، elle est très modeste, spontanée، يعني ما شاء الله عليها، كانت كي اختي وكاني نعرفها هذه زمان.